اسمع، زدت تعرف مع بسيكو ام؟ ليه، ما عنديش مشكلة معاه بسيكو. علاش كلاشيت؟ كلاشيت، وايش نقول لك انا حاجة باهي في الراب، انا حبيت نوصل message يعني للشباب الكل مهما كان. الشباب نحن عايشين في système يعني فهمتي يخليك افقد الامل في اي فهمتي موضوع، فهمتي كيفاش؟ انا حبيت نعطيهم راهو العمر مجرد رقم، تنجم تنجح في اي وقت وكي تحب توصل توصل وما تأيسش من الحياة جمله، فهمتي كيفاش ولا؟ يعني انا معناها بسيكو ام يتسمى اقوى rappeur في تونس والكذا، انا ب titre ولا زوز معناها حندرته، فهمتي كيفاش؟ يعني ما تأيسش من الحياه. هو انت قصدته؟ بالطبيعة انا قصدته، هو فاهم اللعبة وانا فاهم. وعلاش بسيكو ام بالذات؟ فهمت علاش بسيكو ام بالذات؟ خاطر هو يتسمى فهمتي معناها اللي عنده اقوى clash في تونس وكذا. يعني قصدته جا و تعتبر يعني ميرسي عليك.